ما على باليش اذا سيتوها من قبل، mais الحاجة اللي على بالي بها انكم لازم تجربوها، هاد البيتزا تاع المقارون، oui اسمها بيتزا باستا، من ابن المقارون اللي تقدروا تجربوه، يجي مشخشخ لداخل، سيهل ماهل، surtout مع هاد الايامات. وزيد حاجة جديدة سهلة ماهله وبنتها كالعادة، الهبل تاع الدنيا، ما درت فيها لا دجاج لا. شوفوا الحاجة الاولى نبداو ب la sauce، ديروا اي صوص تحبوها. شوفوا انا درت في الاول في كاسرونه البصل، طوماطيش مرحيه، طوماطيش تاع الباطا، الملح، الزعتره، ودرت معاهم الماء. المقادير بالتفصيل نخليه لكم مكتوبين تحت la vidéo، ونحطهم فوق النار حتى وين طيب la sauce ونرحيها. نروح نجيب les pâtes تاوعي، انا استخدمت هادو les pâtes دائما كيما والفتوني، استخدمت تاع عمور ذو الجودة العالية. كيما شفتوا انا استخدمت هاد النوعية تاع ال tube. شوفوا les pâtes تاع عمور مخدومين بقمح 100% جزائري، وزيد ما يتعجنوا ما يلصقوا ما والو. درتهم يطيبوا في ماء يغلي، كنت ملحتهم كيما راكم تشوفوا. دوكا نروح نحضر البيشاميل، هذه درت فيها مغرف كبيرة تاع المارغرين مع مغرف كبيرة تاع الفارينه، ونبدا نضيف الحليب غير بالعقل حتى نحصل على كريمة تكون خفيفة بعد ما تعقد. بعدها درت معاها كاس تاع la crème liquide الخاصة بالطبخ، وزدت معاها مغرف كبيرة تاع fromage blanc، شوية تاع fromage râpé، وتخلطوا كلش وتكون واجدة. وتقدروا ما ديروهاش la crème liquide، معناتها ديروها غير بالحليب. نحط هذوك les pâtes تاعي بعد ما طابوا في ال plat ولا في البلاطو تاعي اللي حنستخدمو، نزيد عليه هذيك la sauce اللي درناها تاع البيشاميل، نزيد عليه شوية تاع fromage râpé، وهذيك la sauce اللي كنا طيبناها تاع الطوماطيش بعد ما طابت كنت رحيتها، ونجي نديرها هكذا كيما البيتزا، معناتها نديرو la sauce tomate، après fromage râpé، نزيدو شوية تاع الفلفل. هنا تقدروا ديروا viande hachée، poulet، thon، كيما حبيتو. انا درتها هكذا، الفلفل، البصل، شوية زيتون كحل مقطع، شوية تاع les champignons كانوا عندي، رشه تاع البابريكا، شوية عشب عطريه، رشه تاع زيت زيتون، وندخلها تكراتينا حتى وين تحمر وتقدموها وبصحتكم.